بيسأل على شي فاضي، التليفون للضروريات. أنا ما غلطت الحق علي، بدي أسأل عنك كيفك، ورصيدي خلص عالفاضي، رن علي من رصيدك. سكر هالخط عم تحكي كتير، وقتك غلط ترى مش بكير. أيوة رأفت بترتاح، بكرة احكي الصباح رباح، أنا وإنت بنفس البيت، شو بدك احكي ليش رنيت؟ مين كان عنا أولت امبارح؟ شو أخباره عمي صالح؟ لا تسكر الخط احكي حكاية، شو صار بقصة ابنه فالح؟ سكر هالخط عم تحكي كتير، وقتك غلط ترى مش بكير. رأفت أنا أسفة عملت block، وقتي ضيعته عالفاضي، التليفون عملوا للضرورة مش للتسلية، وأنا مش راضي.